من التعلل. لا أهل ولا وطن ولا نديم ولا كأس ولا سكن. أريد من زمني ذا أن يبلغني ما ليس يبلغه من نفسه الزمن. لا تلق دهرك إلا غير مكترف ما دام يصحب فيه روحك البدن. فما يديم سرور ما سررت به ولا يرد عليك الفائت الحزن. مما أضر بأهل العشق أنهم هووا وما عرفوا الدنيا وما فطن. تفنى عيونهم دمعا وأنفسهم في إثر كل قبيح وجهه حسن. تجملوا حملتكم كل ناجية فكل بين علي اليوم مؤتمن. ما في هوادجكم من مهجة عوض إن مت شوقا ولا فيها لها ثمن. يا من نعيت على بعد بمجلسه كل بما زعم الناعون مرتهن. كم قد قتلت وكم قد مت عندكم ثم انتفضت فزال القبر والكفن. قد كان شاهد دفني قبل قولهم جماعة ثم ماتوا قبل من دفنوا. ما كل ما يتمنى المرء يدركه. تجري الرياح بما لا تشتهي السفن. رأيتكم لا يصون العرض جاركم ولا يدر على مرعاكم اللبن. جزاء كل قريب منكم ملل وحظ كل محب منكم ضغن. وتغضبون على من نال رفدكم حتى يعاقبه التنغيص والمنن. فغادر الهجر ما بيني وبينكم يهماء تكذب فيها العين والأذن. تحبو الرواسم من بعد الرسيم بها وتسأل الأرض عن أخفافها الثفن. إني أصاحب حلمي وهو بي كرم ولا أصاحب حلمي وهو بي جبن. ولا أقيم على مال أذل به ولا ألذ بما عرضي به درن. سهرت بعد رحيلي وحشة لكم ثم استمر مريري وارعوى الوسن. وإن بليت بود مثل ودكم فإنني بفراق مثله قمن. إذا رأيت نيوب الليث بارزة فلا تظنن أن الليث يبتسم. ومهجة مهجتي من هم صاحبها أدركتها بجواد
ظهره حرم، رجلاه في الركض رجل، واليدان يد، وفعله ما تريد الكف والقدم، ومرهف. لك الحمد يا إلهي بما جعلت النيروز عيدا للذين صاموا في حبك، وكفوا أنفسهم عما يكرهه رضاؤك. أي ربي اجعلهم من نار حبك وحرارة صوم، مشتعلين في أمرك ومشتغلين بذكرك وثنائك. أي ربي لما زينتهم بطراز الصوم، زينهم بطراز القبول بفضلك وإحسانك، لأن الأعمال كلها معلقة بقبولك ومنوطة بأمرك. لو تحكم لمن أفطر حكم الصوم، إنه ممن صام في أزل الآزال. ولو تحكم لمن صام حكم الإفطار، إنه ممن أغبر به ثوب الأمر وبعد عن زلال هذا السلسال. أنت الذي بك نصبت راية، أنت المحمود في فالك، وارتفعت أعلام، أنت المطاع في أمرك. عرف يا إلهي عبادك هذا المقام ليعلموا شرف كل أمر بأمرك وكلمتك، وفضل كل عمل بإذنك وإرادتك، وليروا زمام الأعمال في قبضة قبولك وأمرك، لئلا يمنعهم شيء عن جمالك في هذه الأيام التي فيها ينطق المسيح الملك لك يا موجد الروح، ويتكلم الحبيب لك الحمد يا محبوب بما أظهرت جمالك، وكتبت لأصفيائك الورود في مقر ظهورك.